من الصباح وانا كنقلب عليكم. السلام عليكم الخوت في فيديو جديد. اليوم غادي نهضر لكم على واحد الحاجه اللي بزاف ديال الناس ما كيعرفوهاش، اللي هي مدينتي. نقدم لكم راسي بعدا معكم شارلوطه من مدينه الريش. شحال من واحد كتقول ليه مدينه الريش كيصحاب له واش كطير ولا دوك الناس كياكلوا الريش ولا ما عرفتش. شحال من واحد كتقول ليه الريش كيقول كيفاش زعما هاد الريش هادي كتجي الريش في شكل ما كيعرفهاش. كاين اللي كيقول لك بان الريش داير الجناح ولا الريش ديال الطيور تيصحاب له واش طائر وحنا هما الريش ديالو. حول ولا قوه. كاينين شي وحدين كيسولوا مثلا الناس اللي قدام هذا تيقول لهم علاش تسمات مدينه الريش بهذا الاسم هذا. كاين اللي كيقول ليه حيت كانوا المدن الاخرين كانوا كيذبحوا الدجاج وداكشي وكانوا كيجيبوا الريش وكيرميوه لهنايا وصافي سميناها الريش. صافي ما كاين ما يسميوها الريش حيت كانت كتعمر بالريش. وجات واحد القبيله لقات بان فيها الريش قالوا لهم ماذا سنسمي هذه القبيله؟ وقال له الاخر سنسميها مدينه الريش. صافي من تما صافي داو عليها مدينه الريش. زعما هادشي مكفي. اجيو تعرفوا معايا مدينه الريش. مدينه الريش غادي نقسمها ل5 ديال الاقسام: تاريخها، اثارها التاريخيه، التربه ديالها، الموارد المياه اللي فيها والصناعات اللي فيها. خليكم معايا. كيعني الاسم ديال الريش كتعني هو ذراع صخري اي ركمات من الاحجار. وشكون اللي اسس هاد مدينه الريش؟ اسستها واحد العشيرة ايت حاحو من فرع ايت مومو الزدكيه. تأسست في القرن ديال 17 المهم، وكانوا فيه الاحداث ديال الهدم وبناء حتى وصلت القرن ديال 20. فاش كانوا في القرن ديال 20 جاو الناس ديال الاستعمار اللي هما المسيحيين واليهود واستعمروا مدينه الريش كمعسكرات ليهم باش يحاميو على رؤوسهم من العدو. فين كاينه مدينه الريش بالضبط؟ مدينه الريش كاينه في اول امتداد الاطلس بين مدينه الراشديه ب 66 كيلومتر وبين ميدلت ب 75 كيلومتر. وكتعتبر ايضا هي مفترق طرق التي تتجه نحو مكناس وواحة تافيلالت. وكيقولوا بان الاغلبيه ديال الناس ديال مدينه الريش كيهضروا بالامازيغيه. الاغلبيه ديال الناس كيهضروا بالامازيغيه. خطيره المعلومه. وبطبيعه الحال مدينه الريش هي احد الدواوير التابعه لجهه درعا تافيلالت. هذه معروفه. فاش كتمشي عند شي واحد كتقول ليه واش الريش فيه مآثر تاريخيه تيقولك اداش فيه ما فيه والو، خاوي. ولا حيت كتقول لشي واحد واش كاين فين ندور في الريش كيقولك ما فيه والو، جوج زردات ولا سي فيه المآثر التاريخيه اللي فيها. من بينها اللي الناس ديال الريش غادي يعرفوه هو الريشه قديم. هذه واحد البلاصه اللي كانوا فيها الناس زمان ساكنين فيها، ومن بعد التطور ديال المدينه ما بقاوش فيها، ماشي ما بقاوش فيها الناس ولكن ولاو فيها الناس قلال. يعني رجعوا الناس للسونتر ديال الريش وتسمى هذاك الريشه قديم. وهذاك كيتسمى من المآثر التاريخيه اللي هو من شحال هذه وهو كاين. ممكن نقول لكم يعني مني كنت انا وانا كنعقل بان الريش اقدم كاين. ومن المآثر التاريخيه ايضا اللي هي الكنيسه. هذه ما عرفتش واش بزاف ديال الناس كيعرفوها ولا لا. الكنيسه المسيحيه هذه حاليا ما بقاتش، لان كانت في العهد ديال فاش كانوا المسيحيين واليهود، اما دابا ردموها يعني راه ما بقاتش. يعني هذه كانت من المآثر التاريخيه. لو انها بقات غتكون مآثر تاريخيه ونعرفوا عليها بزاف، ولكن ما بقاتش. زيد الى ذلك تقويسه هي هذه ما كاينش اللي كيجي للريش وما كيعرفش بان هذه هي الدخله ديال الريش. غنعاود نحط لكم التصويره. هذه هي التصويره الدخله ديال مدينه الريش. هذه عندها ازيد من 20 عام في الريش. اضافه الى المآثر التاريخيه اللي كاينه هي القيصريه. شنو هي القيصريه؟
القيصريه هي واحد المكان كيكونوا فيه الحوانت، يعني كاينين الحوانت، كاين اللي كيبيع الحوايج، كاين اللي كيبيع التليفونات، كاين اللي كيبيع هذه، يعني من شحال هذه وهي كاينه، هي من المآثر التاريخيه ايضا. اضافه الى واحد المآثر المآثر التاريخيه اللي هي كاينه، اللي هي كنقولوا لها حنايا المصلى. المصلى يعني زمان فاش كانوا الناس كيصليو، خصوصا في العيد الكبير ولا العيد الصغير، يعني كيجيو الناس كاملين كيصليو تما. حتى هذيك يعني مآثر تاريخيه اللي هي كانت من شحال هذه، يعني مآثر تاريخيه اللي خصنا نحافظوا عليها في هذه المدينه. اجيو نشوفوا معايا التربه اللي كاينه في الريش. بالنسبه للتربه اللي كاينه في الريش، هي تربه طبيعيه الرمليه، كيقولوك بنسبه 95% تربه، بنسبه 95% من مساحه الاراضي صالحه للزراعه وطينيه. يعني 95% تبارك الله، يعني صالحه غير الزراعه، وتبقى غير زراعه عمي تبارك الله. وبقات لنا واحد 5%. فين تكون مشات ديك 5%؟ 5% هي الاراضي المزروعه، يعني غير اللي مزروعه تبارك الله وما شاء الله. بالنسبه للموارد المياه اللي كاينه في مدينه الريش، كاين واحد الواد اللي هو معروف، اللي هو سميتو واد زيز. وهذا الواد هذا في شحال هادي ومازال ديك الصوره كتداول اللي هي هادي. يعني هاد الصوره هادي كتبين بان الريز شحال هادي كان حمل لواحد الدرجه ما كتصورش، يعني ضربت الشتا لواحد الدرجه ما كتصورش، لدرجه ان الماء وصل للقنطره، والقنطره كانوا فيها الناس. يعني تخيل معايا القنطره كانوا فيها الناس. كاين صراحه الصوره كتبقى تذكاريه مدينه الريش مدينه الريش والناس زمان، اللي هي صراحه يعني في شكل يعني كتبورشك يعني سبحان الله العظيم. اضافه الى واد النزاله وواد الزاويه. وبينات الاحصائيات ان كاينه 234 محطه و16 عين. تخيل معايا يعني 16 عين كتعطيك غير الماء تبارك الله، يعني ما شاء الله اللهم زد وبارك. نزيدكم ان مدينه الريش كتتميز بالصناعات التقليديه، وهذه معروفه على مدينه الريش. ما تلقاش بان شي واحد ما عندوش شي صنعه في يديه. كاينه صناعه الزراوه، كاينه شحال من واحد، خصوصا العيالات كيخدموا داكشي ديال الزربيات، شحال من حاجه، الخياطه، شحال من حاجه. اضافه الى ذلك ان كانوا نقارضوا شي صناعات بحال مثلا صناعه الدباغه، صناعه الفخار، هادو يعني كانوا زمان ولكن دابا ما بقاوش. واحد السؤال اللي هو كيتطرح عليا بزاف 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 ملي كنقول لشي واحد مثلا انا من مدينه الريش، تيقول لي باش معروفه مدينه الريش. بالنسبه باش معروفه مدينه الريش، لحد الان ما كايناش شي حاجه، حيت شحال من واحد كيقول معروفه بالزراعه، معروفه بهادي، معروفه بهادي. كاين اللي كيقول معروفه بالحليب. علاش؟ حيت الاغلبيه ديال الناس الريش مربيين الحيوانات الاليفه. يعني الحيوانات الاليفه كنهضر على الابقار، يعني كيعطيو الحليب. يعني ما يمكنش تمشي لشي دار وما يعطيكش شي واحد قرعه الحليب ولا تجلس تشرب عنده الحليب. يعني داكشي علاش كيقولك مدينه الريش معروفه بالحليب. اما مثلا شي حاجه اخرى معروفه بها مدينه الريش، باختصار هذه هي مدينه الريش، واحد المدينه اللي هي صغيره، اللي بزاف ديال الناس ما كيعرفوهاش. كنتمنى انني عطيتكم غير واحد شويه على مدينه الريش، وشنو هي وعلاش تسمات بهذا الاسم، و امتى تاسست. بلاتي ونسيت نقول لكم واحد الحاجه، بان الناس ديال الريش هما ناس بسطاء وناس ديال الجود والكرم، والله يعمرها دار ما كاينش بحالهم. ومدينه الريش والله الا احسن مدينه، واخا يعني مدينه صغيره بحال كاع بزاف ديال المدن اللي ما كنعرفوش في المغرب، ولكن زوينه واخا بسيطه، الناس فيها الضحك والنشاط وارى بالراحه. وصراحه كتعيش فيها دوك الاجواء ديال الباديه، وديال يعني الناس هذا كيجي عند هذا وهذا كيجي عند هذا، وزعما الناس الله يعمر هذا.
وكنصح اي واحد ما عمرو جا لمدينه الريش يجي يزورها ويشوف المآثر التاريخيه اللي فيها، ويشوف شحال من حاجه اللي فيها صراحه زوينه وزوينه بزاف. وبغيت نقول لاي واحد عندي في القناه شكرا لكم وشكرا للدعم ديالكم، شكرا لكم كامل. واي واحد كيزور القناه ديالي اول مره بغيتو يدعمني ولايك لايك لايك، وان شاء الله ديما الجديد الجديد. شارلوطه.